أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك. बस दूसरा सवाल पढ़िए। इन्नमा तुअदून लआत वमा अंतुम बिमुअजिज़ीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा तुअदून लआत वमा أنتم بمعجزين. قل يا قوم على مكانتي إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله
बस सदक़ल्लाहुल-अज़ीम। वल-अनआम नून साकिन का कौन सा कायदा होगा? इज़हार हक़ीक़ी होगा। जाइए